الشباب في تونس. العاقل الاولاني، السلام عليكم. هذا منظم خويا، لا يسرق لا يخطف مريقل. juste نسألك سؤال، تقول لي شكون قتل مريم؟ عندكم تعرف، c'est bon، قول لي في وذنيا. تحكي مشابه شكون؟ تعرف ولا معلم الاخر؟ هو فانا حلقة باش نشوفوها هذا. حلقات جايين ان شاء الله surprise.